<سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نورك يا نور اللهم بارك علينا وارفع عنا بلاءنا يا رب لبيك وارحم لبيك وعظم لبيك وأكرم لبيك إن الله يبعث من في القبور اللهم ارزقنا خير الدين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك صلى الله على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين واصحابه اجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا ارحم الراحمين صدق الله المولان العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال صدق الله, الله المولان العظيم